شادي اف ام مرحبا بكم معنا سي لو كود بيجو كيف كل نهار. ميرسي اللي كتسمعوا شادي اف ام كل نهار من 5 حتى 7 مع ليكيب كامله مع عمي اللي معايا مع ديزا. والله يخليكم غنديروا صداع بزاف. نبيل ايوش مرحبا. هذه هي صداع بزاف. هذه لا صداع بزاف ما غادي تفلك انت. هكاك غادي نديروا لزينب وعبدو. مرحبا بكم. مرحبا بنبيل. صافي بليزير. ميرسي. فيما كنتلاقى معاك كنكون فرحان. ياك كنجيب لك واحد النور في حياتك. كتجيب لي كتجيب شي حوايج ماشي ليا انا، المغاربه كاملين من خلال السينما ديالك. صح. زوينه تقريبا فاش تنقول بحال غادي نرجع كل نهار. جو سي با سكو جاي. مرحبا زينب مرحبا بك. لو ميكرو ديريكت. مرحبا صافا كلشي مزيان؟ كلشي مزيان. ناشطه ليا فرحانه عبدو. شكرا. مرحبا سافي بليزير. الوغ ما غاديش نبدا مع نبيل هو الاول لان فهمت بان نبيل عزيز عليه لي زاكتور ديالو الناس اللي كيخدم معاهم هما اللي ستاريفي. هو كيبقى دائما اللور وهادشي اللي لاحظناه بزاف من خلال بزاف ديال الافلام اللي كانوا قبل. وغادي نبداو معاك زينب. كيفاش تم الاختيار ديالك وكيفاش اتصلوا بك؟ عاودي لي كلشي. نعاود لك كلشي. عاودي لي كلشي بغيت نعرف كلشي. علاش بعدا بديتي؟ لا لي فام دابور. كيفاش بدا سي كو كان انس بسبوسي كان يافي ان كاستينغ اي انا كان اول كاستينغ غادي ندوز ميم في لا دونس ما عمري دوزت ان كاستينغ اي ديكو شفتو سور فيسبوك قلت اوكي فازي غنمشيو اللي ليها اي صافي دوزت الكاستينغ تلاقيت بانس. تسمح لي شنو كان في الكاستينغ من غير الشطيح؟ عطيني كلشي عاودي لي ديتاي. شنو كان في الكاستينغ؟ الشطيح. الشطيح هذيك الساعه ميرسي بينتي لهم. فالصراحه ما كنتش كنفكر انني نبين في داك لو مومون مي فاش بقى عاقله كنت قلت له انا راه ما كنعرفش شنو كنشطح. قلت له غير كنشطح. قال لي ما عندك لا ريتميك زعما ما عنديش ان تيب دو دانس جونغ جيكوت لا ميوزيك اي جو دانس جو فانس. ما كانش شرقي ما كرهتش. اي صافي قال لي عرفتي شنو سي با دو سوسي مي تا ميوزيك بريفيري اي فازي صافي. وانا جون افي بوزوان في داك لو مومون جافي ان بوزوان très fort. شنو كان داك لو مومون؟ علاش j'avais des problèmes personnels par rapport à ma vie parce que j'étais nouvelle في مكناس alors qu'on habite مكناس et du coup j'avais besoin de m'exprimer et il y avait de la danse في داك le moment du coup فاش قال لي vas-y fais-le ما فكرتش ما شعرتيش. voilà مشيت بحال في une transe ولا ما عرفتش mais j'ai dansé j'ai même oublié l'audition et tout. وفي ديك الوقيته جوستومون يلاه جاوبتيني على السؤال دوك نسيتي وابخي امتى جاوبوك؟ داز 2 سمان. كيفاش عشتي هذوك لي 2 سمان صراحه وكتسناي؟ ما تسنيتش عرفتي علاش باسكو فاش دوزت الكاسينغ ما بقيتش كنقول واش نتخسر ولا ما نتخسرش. ديجا لو فيت كو دوزتو ان بليس با كاسينغ ديال نبيل عيوش سي parmi les réalisateurs que j'adore ces films et tout et du coup le fait de passer une audition ça fait قلت صافي بركه. هادي كنسول بزاف شنو كيعجبك في لي فيلم ديالو؟ parce que ça كاع les films ديالو كيهضروا على la réalité d'une manière très intelligente déjà. En plus, c'est très artistique. Enfin, peut-être pas quand je vois une autre perspective, mais j'adore comment c'est filmé, les couleurs et tout. Donc, je suis plus dans le côté. Après, les histoires, c'est tous des histoires qui m'inspirent même pour danser. Où tu te dis, ok, voilà une histoire, peut-être mais je vais l'interpréter par la danse. Et du coup, là, ça m'inspire beaucoup. C'est des images, les wajdin, soi-disant. Très bien. Pour s'inspirer, pour avancer. En tout cas, bravo عليك. انا غادي نرجع لك pour l'expérience ديال التورناج. غادي نمشي عند بابا عبدو. مرحبا. مرحبا عبدو. Alors la même question نعرفك انت كيفاش سيتي لا même chose جيتي في نفس النهار ديال زينب؟ نو الكاستينغ ديالي انا كان ان بو سبيسيال حيت كنت من الاخرين اللي كانوا تبروبوزاو في الكاستينغ. بالنسبه للرول ديال عبدو كان ان بو ديفيسيل باش يلقاو اون بيرسون اللي تقدر دير داك الرول. دوكو انس كان قال بلي genre il reste un seul dernier genre اللي نقدر نبروبوزيه c'est mon petit frère et je suis venu voir Nabil au bureau. J'étais hyper stressé, il me parlait là, il me fixait dans les yeux, j'étais stressé mais j'arrive quand même à parler. Et il m'a dit est-ce que genre tu peux gérer? Je lui ai dit oui, je vais gérer et ça a commencé comme ça. Ah ça fait donc c'est ça le casting. Qu'est-ce que tu peux gérer? Oui, je peux gérer. Non, mais il m'a posé plein de questions avant, ils m'ont posé plein de questions avant bien sûr. تبارك الله عليك. En tout cas bravo لكم. Bravo. Alors غادي نذكر بلا بوند انونس دو فيلم علي صوتك.
الا نرجعوا لا غيزون برينسيبال علاش بدا الهيب هوب على ود الميز العنصري على ود الفقر وعلى ود المعاناه اللي كانوا كيعيشوا. شكون هنايا؟ سكنتي؟ لا خدام انا في واحد المركز الثقافي. يمشي يديروش الراب بزاف ما يدوش زعما ديك الجرأة باش يرابي قدام. نتوما عندكم هاد الجرأة من زمان والطومين باقي فينا كيسان فاهم سيس في المغرب محسوبين ما بين البلاد ما جيناش من صفات ديال صحاب ستيل ولا كوانات بنات الليل. سمحي لي قاطعتك ولكن راه ما عليك الا تلبسي محترم ما تنفتيوش الدين هنا. قيدنا في هذا المركز ديال الفن جات لي الهيب هوب فرنسا انت هو بحال علاش هادشي ولي عيني في القمر دموعي تقدا وخلوني لولي تسطوري راه باكين ام ليفل لولي مرتين من العاد اي حاجه كتلهينا على ذكر الله فهي حرام. ما كاينش اللي يقولها اليوم امينه ما خصناش تسمع راب هو الحاجه الوحيده اللي كنعرف ندير. غنشريو شعله. وشنو تيهمك؟ حنا شحال وحنا كنضربوا باش هاد السونطر يتقبل في هاد الحي. شواجدين باش نديروا هذا الكونسير. السلام اللي كان عايش كل يوم خلاني ما عجبنيش الحال عليها باغي نمشي في حالي ما بغيتش نريسكي بروحي ونحرق اللي طالب بغيت نبقى في بلادي وندير كاع داكشي اللي في بالي. شكون حنا؟ غنوصل ونخرجكم من هاد العيش ديال الدار حيت حنا اللي في يدينا السوارج. حيت نتوما بوحدكم اللي غتعرفوا تهضروا على راسكم. قولوهم عليو صوتكم. كنشوف فيك نبيل تري ايمو انت كتسمع لا بوند انونس. انا je suis très ému par eux par هاد الشباب هادي parce que je me vois jeune ملي كنت فاد لا بونليو ديالي في واحد المركز اللي هو بحال المركز النجوم ديال سيدي مومن à leur place avec نفس المشاكل نفس المواضيع et surtout un besoin de m'exprimer نعبر على راسي لقيتو في هذا لو سونتر وإلا ما كانش نتلاقى بهذا لو سونتر je pense que je ne serais pas devenu réalisateur aujourd'hui et ملي كنمشي تما كنلقى نفس le besoin qui est comme c'est presque soit ça soit rien, c'est-à-dire c'est une question de vie ou de mort pour eux. Chaque fois qu'ils rentrent dans ce centre et qu'ils montent sur scène, c'est une question de vie ou de mort. Je le retrouve dans l'islam, je le retrouve dans la danse, par exemple de Zineb. Il y a quelque chose de l'ordre de la fragilité extrême qui est sur un fil et je ne peux pas ne pas être ému, Nikan Smaon. C'est de l'espoir, ah oui. Au moment. Ah bah, la jeunesse, moi j'ai un espoir énorme, c'est-à-dire nous quand on était jeunes, on n'avait pas tout ça. On n'avait pas les moyens d'aujourd'hui بحال مثلا au niveau technique الا كنا باغيين نصاوبوا واحد الفيلم كان خصنا دي كاميرا غاليين ودي بون مونتاج بحال بغينا نسجلوا واحد الموسيقى خصنا ستوديو وهذاك الشيء aujourd'hui هاد la jeunesse si elle veut s'exprimer elle veut dire des choses سهل un téléphone portable un petit enregistreur تطلق في يوتيوب et tout de suite كلشي كيسمعك. alors ملي كتقولوا هاد البلاصه ديال سيدي مومن كاينين بزاف ديال سيدي مومن في المغرب كاين بزاف ديال لي كوان et peut-être c'est pas représentatif par rapport au Maghreb كامل ولا غير حنا دابا مؤسسه ديال علي زوا on a ouvert 4 autres centres مورا سيدي مومن حلينا واحد المركز في طنجه في فاس في اكادير دابا شارجي ان شاء الله في مراكش دونك ça veut dire quoi ça veut dire qu'en effet ما كاينش واحد سيدي مومن ما كاينش بلاصه واحده فين هاد الشباب عندهم يقولوا عندهم يعبروا et هاد لي بروبليماتيك اللي كيعيشوا à travers le rap à travers le hip hop c'est national j'ai même envie de dire c'est mondial هاد la musique c'est une musique اللي كتجي من لي غيتو اللي كنا كنسمعوا ملي كنا صغار جايين من امريكان من هذاك الشيء اي لي بروبليماتيك ديالهم هما لي بروبليماتيك ديالنا. اوكي انت نبيل واش سادير لا كونفيكسيون ديالك واش عزيز عليك لو راب ولا خديتي غير كوم اوتي باش تخدم به في الفيلم؟ انا ماشي جو سوي با ان سبيسياليست ديال لو راب انا اللي كيعجبني في لو راب سي لا كاباسيتي ا بارلي de toi ديال que ce soit des sujets généraux que ce soit شي حاجه لداخل ديالك plus intime, c'est qu'est-ce que tu fais avec le rap, qu'est-ce que tu fais avec cet outil et cette formidable instrument. C'est ça moi qui m'intéresse. C'est pour ça me shift le rap après en Europe ou la américaine ou la chouïa bling bling égocentrique tout ça, je me suis plus intéressé au rap pendant longtemps. Mais quand j'ai vu la Positive School, ce qu'a fait NS avec ces jeunes et la manière dont il a réussi à transformer het shabab et comment il arrive
à les amener quelque part. Je me dis là, le rap, ça c'est intéressant. Alors كون ماشي ما كانش لو راب كان الطرب الاندلسي باغ اكزومبل هو لو سون ديال الفيلم شنو كان غيعطي؟ يعطي شي حاجه. انا عارف شنو كان غادي يعطي. يلا سير. إلا بغيتي نرجعوا لا غيزون برينسيبال علاش جات الآلة خاصنا نرجعوا للور عند الأندلس. واش انت لا ساكنه هنا؟ لا أنا غادي نطالع نشري الخليل. ايوا ماشي اجي وعمل الملحون خصك تكون سيدي ومولاي. اش تقول الاحترام لبسي لي شي جلابه ولا شي افطان. ارفق يا ملكي بعبدك واعطف يا سبغ نيام يا بدر بن الغتام يهديك الله. ايوا عيدنا في دار الموسيقى الاندلسيه ايوا ما عندناش دخلنا من الكاسه. اني ضنن يا ليلو يا ليلو شي لا ما ضربتيش فخدك ما كتغنيش طرب اندلسي. اي موسيقى من غير طرب اندلسي هي حرام. وما كاينش اللي ماشي يقولها لهم. واش بغيتي نعمل ليه؟ نعملوا له خلو هو خلاص. الا ما انت تسمح بإيه راك مع عمك توصل. فوالا هذاك اللي يقدر يكون فيلم. علاش لا؟ هو الاول. غادي نرجع معك الكان. منين عرفتي لا نوفيل بان سي اون فادير سي اول مره بالنسبه للسينما المغربيه باش حسيتي بهذيك الوقيته؟ وي في الاول ما نتيقش. عيطوا لي قالوا لي اخبار زوين حتى الغدا في الصباح ان شاء الله كون قدام التلفازه ديالك. دونك انا عيطت انس قلت له لي خليك جمع دراري في المركز ديال النجوم في سيدي مومن. خديت موبيلتي وجلسنا في هذيك لا غروند سال ديال المسرحيه فوق الارض الكوسانات وهذاك الشيء وكنتسناو. ملي جات الخبر عرفتي سيتي ان مومون ديموسيون كلشي كان كيبكي كلشي ما جي فيو شفت واحد لا فيديو منين قلتها لهم وبديتو كتعانقوا اكسيتيرا. انتوما باش حسيتوا زينب عبدو؟ انا داك النهار ما كنتش خدامه مي لو فيت كو سمعتها enfin par téléphone c'était différent mais j'étais émue mais en même temps ما كنتش مصدومه حيت ما كنتش مصدومه ان الفيلم يتخسر بور لا كومبيتيسيون اوفيسيال باسكو كاع ديك لا بيريود ديال التورناج وكاع داكشي اللي حضرت له تصور وديك الانرجي كامله كوميم يمكنش ما يوصلش. ولكن انت كنتي تايقه في نبيل الاول من ديبار كنتي عارفه بان وي الفيلم كان يقدر يمشي عبدو. فريمون في ديك اللحظه اللي نقدر نقول لك تيتخلطوا عليك بزاف ديال الاحاسيس. اش دارك في راسك؟ ما عرفتش مي بيني وبينك ما فكرتيش في ابخي نبيل ابخي هذا لو فيلم ما قلتيش صافي سي لوكازيون بيتيتر؟ نو بالعكس الحاجه اللي فكرت فيها سي كو كنشوف جونغ ملي كتسمع حدا كتقول باللي سي لو بروميير فيلم اللي غيمشي لكان جونغ سيليكسيون اوفيسيال هذا كيتخلطوا عليك بزاف ديال الافكار وداكشي ما كتبقاش تعرف انت باش تحس تو فوا داكشي علاش كلشي بدا كيبكي صافي. منين مشيتي لتما؟ منين مشيت لتما ما نقدرش نوصف لك داكشي بالهضره حيت فريمون راه هما دروج ولكن هذوك الدروج عندهم واحد دروج واحد اخرين. جونغ كان هي واحد جونغ واحد الاكسبيريونس اللي واعره بزاف حيت اول مره اللي درت شحال من حاجه. اول مره غادي نمشي اون افيون اول مره نخرج لوروب. بالنسبه لك وبالنسبه لزينب لا زينب لا كيبدو وغادي نمشي نيشان فيستيفال دو كان جوا دونك شي حاجه اللي ما غاديش تطرى لك مره اخرى في حياتك و فريمون بحال دخلتي لوروب من لا غروند بورت. سي سا اكزاكت حل الباب ديريكت اكزاكتومون ما ديما نسالك الا دخل في لوروب لا غروند بورت. ما جوستومون ماشي معطيه لكل شيء كاين دايوغ حتى في لي فيلم ديال نبيل كي شفنا علي زوا ولا شفنا بدوت فيلم سي كو ديما هذه القضيه ديال الواحد اللي كيبغي يحرق كيبغي سميتو alors que نتوما اليوم ماشي حرقتي طلعتي في لي مارش ديريكت بالكرامه. Vraiment j'étais fier de voir comment il représentait le Maroc avec dignité une force une puissance واحد القوه اللي كنا كنحسوا et زوينين كلهم زوينين. Vraiment il y avait quelque chose de beau et de lumineux qui s'échappait de Adna. J'étais très fier d'eux. برافو عليكم اصبحوا عليكم مره واحده اخرى. برافو نبيل عيوش معنا مع زينب بابدو. لو فيلم علي صوتك اللي غادي يخرج في لي سال نهار الاربعاء لو 3 نوفمبر. غادي نهضروا مازال على هادشي بعد ما سمعوني. قولي على نبيل عيوش معنا اليوم مع زينب وعبدو. الوغ لو فيلم غيخرج لي سال نهار الاربعاء. باش كتحس السي نبيل الوغ سورتو هاد لا بيريود هادي هي اللي كتسنى لا رياكسيون ديال البوبليك ماشي لي بروفيسيونيل.
وي ضروري لا رياكسيون ديال الجمهور هي كل شيء اي سورتو في هذه المده هذه اللي هي صعيبه شويه بهذاك الشيء اللي دوزنا يلا فتحوا البيبان ديال السينما شحال هذه 3 شهور 4 شهور دونك سا va être un test vraiment de voir واش لو بوبليك غادي يرجع في قناه السينما واش غادي parce que في الفيلم je crois qu'il y a quelque chose vraiment de l'ordre de l'énergie positive إيجابية في les jeunes. Donc quelque part le film il donne la pêche, il donne de l'espoir, l'amel et en même temps il donne de l'énergie et je pense que هذاك c'est transmissible donc j'ai hâte de voir comment vraiment après la période صعيبة comment ils vont recevoir un film comme ça avec de la danse, avec du chant, avec une telle énergie. Et surtout demain كاين aussi العرض ما قبل الاول هو لافون بروميير غدا ودائما انا كنشوف ملي تنكون حاضر لشي افون بروميير كنشوف الرياليزاتور ما كيتفرجش في الفيلم كيشوف في الناس كيشوف لي غريماس ديال الناس كيفاش كيديروا اسكو سي لو كا ديالك لا انا غنجي غنجلس وغنتفرج الفيلم 100% باسكو سي لا بروميير فوا ملي هذا الفيلم غادي يدوز في المغرب غدا donc j'ai hâte de voir les réactions des gens parce que c'est pas pareil كتمشي للمهرجانات وداك الشيء لا جالس وسط البوبليك ديالك غن لا التقبيه غادي نكون حاضر ان شاء الله 10 ans. انا اللي كيعجبني في لي فيلم ديال نبيل سي كو هو il donne de la chance aux jeunes talents غير هو جو سي با واش هاد لي جون طالون واش سيت فوا سي غيكون عندهم ان افونير في داكشي اللي كيديروا باسكو سي اون ريفيان لي زيكزامبل من قبل مالوزمون شحال من اكزامبل لا بالعكس دار داك لو سوكسي بوم دقه وحده كلشي كيعرفك ولكن بعد صافي ابخي نبيل عيوش صافي كتفاو عليك الضواو اي تبقى ديك لا بيرسون اللي كتبقى كتعيش في ديك ما بين واش انا مشهوره واش انا جو بو فيغ ان اوتر با ولكن ما كتقدرش تاخذ ان اوتر با باغ لا سويت باسكو كتكون دارت شي حاجه جريئه بزاف. Est-ce que هاد المره هاد لي جون ils pourront faire autre chose après? Alors d'abord Blacks les الافلام ديالي بزاف ديال لي جون qui ont commencé بقاو في الدومين. Il y a deux exemples. Là, je parle de Ali Zawa et Lubna Abidal. هادو ما exemples زعما اللي هضرت عليهم باسكو après شنو داروا سيتي بحال بداو وسالوا في دقه واحده ولكن لا بلاتي لوبلا ايتي ديجا اكتريس دونك سي با لا ولكن حنا عرفناها لا عرفناها قبل بقاو في علي زوا علي زوا ولا لي دو بور موا عرفنا داك في علي زوا مثلا كان واحد عوينا انا جو بارل اللي مثل معايا في الفيلم مورا علي زوا لحظه الظلام معنا في لي سيت كوم في يا خير الله مثلا كانوا الدراري ديال سيدي مومن بقاو في الدومين بحال مثلا عبد الله رشيد كتشوفوا في المسلسلات في المجموعه ديال الافلام دونك على حسب كاين شي وحدين توما اللي يبقاو في الدومين كاين شي وحدين اللي ما بقاوش يبقاو في الدومين وفي هذا الفيلم كذلك بحال غادا تلقى شي دراري مثلا زينه ما عرفتش واش بغات تكمل ولا ابدو في التمثيل ولا بغات تكمل في لا دونس هي ان فري تالون في لا دونس ابدو خدام معايا في مؤسسه علي زوا بحال مريم حتى هي خدامه معنا في المؤسسات كاين شي وحدين اللي كيديروا اون ايكول دانفيرموري كاين شي وحدين اللي كيديروا اون ايكول دو ديزاين دار غرافيك كل واحد فهمتي وكاين ابدو انس واسماعيل ومهدي اللي هما ايزون لو راب et le hip hop dans le sang. Anes on a monté un label ensemble اللي هو سميتو New District et je pense que c'est la prochaine étape avec la Positive School et les centres c'est نطلعوا هذوك الدراري qui veulent continuer dans le rap grâce à le label et اسماعيل ومهدي مثلا اللي هو ils veulent continuer dans le rap ils veulent continuer dans le hip hop ils veulent chanter donc ماشي كل واحد بغى يولي ممثل. عمي ما سمعناكش. مرحبا بنبيل عيوش بعدك. نبيل انا كنعرف الاسره كلها ديالو اسره فنيه كتعمل في عده مجالات ديال الفنون. انا كنت متبع نبيل عيوش من علي زوا الى يومنا هذا. بغيت نعرف واش فعلا بغيتي تستمر في انتاج هذه الافلام او اخراجها بهذه الجرأه اللي هي عندك في الاشرطه السينمائيه ديالك ولا غادي تغير المسار ديالك في يوم من الايام ثم واش غادي تبقى معتمد نيت على جيل الشباب ولا غادي تشوف بعض الفنانين اللي هما كبار في العمر في السن او شي حاجه باش تتعامل معهم مره اخرى يعني كاين الجديد وكاين البالي كما تيقولوا وشنو علاقتك بالمركز السينمائي المغربي؟ طيب دونك ثلاث الاسئله هادو عمي ثلاثه ياك الو نعاودوا السؤال الاول هو واش نبيل غتبقى دائما عندك داك الجرأه في الفيلم ديالك ولا tu vas changer de style على حسب انا ما كنختارش ملي كنسالي واحد الفيلم شنو غادي يكون فيلم جديد كنعيش
كنتلاقى مع الناس من بلايص وهذاك الشيء اللي كيعطيني الانسبيراسيون باش نبدا واحد الفيلم جديد دونك ما نقدرش نقول لك شنو غادي يجي غدا. نعم. فوالا والسؤال الثاني هو واش دائما نبيل غيبقى مع لي جون ولا غيشوف شويه في الناس اللي شويه كبار ديال السينما الناس الكبار ولا ايوا الناس الكبار ديال السينما ديجا كانوا في الافلام ديالي ومازالين في الغازيه مثلا في مكتوب مع رشيد ولي حتى في علي زوا كان ما خصناش نساو امل عيوش محمد ماجد تغماوي وداك الشيء كلشي دونك في كل فيلم ديالي مي اللي بغيت نقول هو هذوك الناس هذوك لي كوميديان بروفيسيونيل تا هما بداو ان مومون هو كان عنده اول مره في حياتهم في لا كارير ديالهم في التجربه ديالهم باش يبداو دونك سي نورمال باش تعطي الفرصه واحد لو جون باش ان مومون يكبر تا هو ويولوا شي واحد. سؤال ثالث سيتي العلاقه ديالك مع المركز السينمائي المغربي لان كنعرفوا المركز السينمائي المغربي كان من اول الامر كيدعم الفيلم السينمائي المغربي كيوقف مع السينمائي المغربي كانت تكون رقابه على الفيلم قبل ما يدوز واش يأشر باش هذاك الفيلم غادي يدوز ولا ما يدوش ولا يتمنع شنو علاقتك انت لا ريلاسيون على الجنة ياك اييه ايوا اش غنقول لك لا ريلاسيون مزيانه كان اون ا باسي دي مومون من بعد مره ما تفاهمناش من بعد مره كان دي مومون بلو ديفيسيل مي نقدروا نقولوا بصفه عامه يفون ان تري بون ترافاي والعلاقه اللي عندي معهم مزيانه. وهذه الحمله اللي كانت عليك شحال هذه سواء في الجرائد والصحف وكيعلقوا عليك بعض الصحفيين ولا بعض الاعلاميين ولا حتى بعض الناس العامه شي كيقول لك لا هذا الشيء اللي كيعمل عيوش ما قابلينوش ما باغينوش كاين شي اشياء غير مقبوله باش يشوفها المشاهد ولا شي حاجه شنو رد الفعل ديالك انت بحال في زين لي فيك مثلا؟ اييه انا ما كنسمعش هذاك الشيء فهمتي ما كيهمنيش ملي عندي واحد الفكره ديال شي فيلم كنديرها بسانسيريتي بقلبي فهمتي تقريبا 90% ولا 95% ديال الناس اللي دوا ولا زين اللي فيك ما شافوش الفيلم فيلم واقعي شافوا شي حوايج في انترنت اللي ماشي هما حقيقيين وماشي هما الفيلم من بعد شي 6 شهور شي عام ولا عامين بداو الناس كيعيطوا لي وكيقولوا لي واه هذا هو الفيلم الا كنت شفت هذاك الشيء في ذاك الوقت ما سي فري كو داك الشيء اللي خرج فينالمون لا ديرنيير فيرسيون ايتي هي اللي هو لو فيلم ابخي وقع اللي وقع واكيد حقيقه الجرأه ديالك خلاتك تحقق بعض الاشياء فهمتي مشيتي للقدام اكثر ماشي بقيتي للور سي مزيانه مزيان الواحد يكون يلوز اقتنعوا الناس اقتنعوا في اخر المطاف اقتنعوا الاخرش عندي شي حلم من الطفوله ديالي عندي شي حلم فهمتي ملي كنت في هذا المركز الثقافي في المدينه فين كبرت ملي شفت هذوك الافلام كانت واحد الدراري صغار واحد الصوت الداخل ديالي كيخليني نقول بغيت جو فو اكومبلير سي ريف فهمتي كون تو فو اكومبلير شي حاجه خصوصا في الدومين ديال السينما ما خصكش تسمع الناس ولا خصك تبع طريقك صافي هادشي اللي كان باش تحقق داك الحلم ديالك. فوالا نبيل عمرك رابيتي؟ لا ما رابيتي وما نرابيش اليوم. لا غنرابي انا لكن انت رابر سمعت باللي انت رابر ايمن. اتونسيون غادي بيتيت ندير لكم شي ديمونستراسيون فازي. زينب شكا ضحكي كتفكرك شي حاجه؟ قولها انا غير الافلام فاش كنت صغيره. فاش كنتي غادا؟ لا الافلام فاش كنت صغيره كنت كنتفرج في الافلام كيخرج لك داك السبع ديال سي كوا لا برود لي ستار وارز. نو ديجا ستار وارز السبع الاول اللي تيبدا في الافلام. لا ام جي ام لو تيك اكزاكتومون هذيك اون ديريكت. ان شاء الله هذه سي الموسيقى اوفيسيال ديال لي اوسكار. هذه سي لا سويت لوجيك من بعد سيزار اوسكار صافي انا جاي علاش لا طريق علاش لا الوغ رابيدمون اليوم فين وصلت السينما المغربيه اوجوردي avec un peu de recul نبيل ما هضرش على الافلام ديالك ما يهضر على شنو كاين في المارشي دو ميوز ان ميو صراحه باسكو ما كاينش شي مهرجان كبير دابا ملي كتشوف ما كتشوفش شي فيلم ماروكان كاين واحد الجيش جديد اللي كتجيب دي زيدي نوفيل اون انرجي نوفيل دونك اي يا دو بلوس ان بلوس دو فام مخرجين في لو سينما اي سا سي بيان سي اون بون نوفيل كذلك في السينما ماروكان. تري بيان عبدو السينما المغربيه
كتفرج شويه ديجا في الافلام المغربيه؟ لا ما نكذبش اجيني الصراحه كنتفرج في الافلام اللي جاغ كنسمع عليهم بزاف تيدوي عليهم بنادم بزاف ولا تيجي شي واحد تيبروبوزي عليه شي فيلم ولا شي حاجه. انا اخر فيلم مغربي شفتي من غير اللي صوتك في السينما ولا في بيسي؟ فين ما شفتي؟ في السينما تفرجت في طريق الى كابول. او فاصح زينب. اخر فيلم تفرجت فيه هو ادم ديال مريم. Et du coup, tu le film avec elle, c'est ça? Anna Monti. Oui. Et oui, c'est une bonne référence. Oui, c'est le dernier film que j'ai vu au cinéma. Où je suis en plus français, حسيت براسي واو شفت فيلم مغربي فرنسا. Mais justement, ça te fait quoi تشوف فيلم مغربي في une salle française Ça fait du bien. عرفتي واخا تكون avec grand respect ما تكونش. مرحبا عمي. انا غير اللي بغيت نرجع شويه للوراء. شي افلام كانت افلام كبيره ونالت واحد العدد من التقدير والتنويه في العالم باسره. ناخذوا مثلا السلسله اللي كان عمل سهيل بن بركه، عرس الدم، اموك، حرب البترول، فهمتيني، وما جاور. ثم كان واحد الفيلم غادي يعمل واحد الضجه كبيره، للاسف ما فهمتش علاش ما كملش وعلاش ما دخلش للمغرب وعلاش ما كملش حتى التصوير ديالو، وهو افغانستان لماذا ديال عبد الله المصباحي الله يرحمه. فهاد المسيره ديال هاد الافلام السينمائيه خلات بعض المخرجين يا اما يبتعدوا على هذا النمط من الافلام ويشوفوا عاود طريقه اخرى، ولا يمشيو شي افلام ملي كتكون كتفرج فيها بحال كتشوف شي سكيتش، شي حاجه هزليه غير ديال الفكاهه من الاول الفيلم حتى لاخر الفيلم. واش انت مع هاد الناس ولا كتحمل صوره اخرى جديده بالنسبه لك انت كسينمائي؟ انا صراحه كنت انسبيري من الافلام ديال لا جينيراسيون قديمه، ماشي غير مصباحي، سهيل بن بركه ودقاوي وعبد الرحمن تازي، عصفور، ما خصناش نساو. دونك كناخذ واحد الانسبيراسيون، كنشوف الافلام ديالهم باسكو كيبينوا المغرب واحد الطريقه اللي انا ما عيشتوش، ما كبرتش انا ما تزاديتش انا، وملي كنشوف الافلام ديالو بحال جو مي سون بلونجي في هذا المجتمع ديال الثمانينات. كاين لو كوافور حلق ديال داب فوكا مثلا ديال الرقاب. وكاين كاين سميتو عبدو عند المرابطين. سي بون انا خارج. بون غنفكرك واحد الحاجه نبيل. J'ai appris à regarder le monde dans un centre culturel comme celui-là, il y a une quarantaine d'années, en banlieue parisienne. Et je pense que je ne serais pas devant vous aujourd'hui si je n'étais pas passé par là. Voilà, اللي كيعجبنا فيك يا نبيل سي كو دائما tu es fier des origines. كتهضر دائما، دايوغ كنشوفوا هادشي في لي فيلم. باش كتحس ملي كتكون كتهضر على هادشي هذا؟ Pour mis à part la fierté, la nostalgie aussi، وكنعقل على هذوك المربين ديال دار الثقافه ديال فين كبرت، كنعقل على الاستاذ، كنعقل على هذاك الشيء avec beaucoup de c'est des bons souvenirs ça vraiment parce que ça m'a construit, ça a construit l'être humain que j'étais. Je pense que il a كان كبر انا غنمشي ليوتي ولا داكشي ما غاديش نكون كيف وليت اليوم. Donc c'est que du bon, c'est que du positif au final quand je me retourne derrière moi. Ben c'est vrai, après c'est un choix, soit tu es le lyoté, soit tu es le manfaloté. Donc la fondation. Ouais. La fondation, oui. فين وصلت المركز الخامس شارجي ان شاء الله في مراكش، باسكو بدينا بسيدي مومن، من بعد مشينا حلينا واحد المركز ثاني في طنجة، حلينا واحد المركز في فاس في اكادير، ودابا غادي نحلوا واحد المركز جديد اكبر مركز فيهم كاملين اللي هو في مراكش. اي سي اون غروند فيرتي باسكو كل نهار كتلقى تقريبا شي 1000 في كل سنتر، كل مركز 1000 وليدات البنات كيجيو pour apprendre et en même temps ils changent le destin, le masser ديالهم grâce aux arts, grâce à la culture. Et moi كنتيق غير في هذاك الشيء دزت من هنا. Donc pour moi ça joue un rôle، هذاك الشيء كيمثل واحد الدور مهم في المجتمع. Et le financement ديال هذا الشيء هذا comment Financement, c'est des amis, c'est des fondations, c'est de l'institution publique, privée, des sociétés. الناس اللي كيتيقوا في داكشي اللي كنديروا. انا ديما ملي شي واحد بغى يعاوننا كنقولوا اجي شوف
ما تسنيش ان شيك قبل ما تشوف غير باش تعاوننا نو اجيو شوفوا الطريقه الخدمه ديال هاد لي سون ديال هاد ليكيب وملي كيجيو كيشوفوا كومون سا امباكت الشباب هذيك الساعه ويسيني كيقدر يسيني. الوغ هضرنا على لو راب. تبغي الراب شويه ولا والو عبدو؟ وي بيان سور. شنو كل ستيل دو راب ولا راب فرونسي البيك ولا حليوه؟ ما عنديش مع الراب مغربي بزاف كاع كاريمون الراب فرونسي. الراب فرونسي انا عجبتني اللي ما عندي هو مثل في واحد الفيلم اللي فيه الراب ماروكي قال لي ما عنديش مع الراب مغربي. لا ماشي غير ما كنتصنتش لهم وصافي هذيك علاش. داكور شنو كتسمع؟ كنسمع دو راب فرونسي والاولد سكول. اولد سكول امريكان قديم. زينب شنو كنسمع ولا شنو انا بلوس صراحه كيعجبني الراب مي ما كنسمعوش بزاف. مي مو شي بلوس اون مود اريكا بادو مود جاز. ابا لو ستيل ديالك تا هو غادي معاك. بون درت واحد طونتاتيف ما تسمحوا لي. اتونسيون تو الموند لا وي يونس ناني يو ديديكاس ياه عابدين. Je m'appelle Nabil Ayouch et je chante haut et fort. Le matin sous la douche, ma femme me dit que tu as tort. Je m'appelle Nabil Ayouch et cinéma, je l'ai dans mon corps. Au festival de Cannes, j'habitais pas loin du port. Je m'appelle Nabil Ayouch, mon film cartonne dans les Césars. J'avais besoin de push pour éclater comme un pétard. Je m'appelle Nabil Ayouch, j'ai des jaloux, j'en ai marre. Je les vois des petites touches et au final, je suis la star. Ah oui. Alors, c'est bon. Représente, c'est des moments. La famille. Wesh, ça va? Après il a دوزتي كاسينغ اليوم ياك؟ ايوا شي اللي كاين انا بالعكس استغليت الفرصه قلت لهم اللي صوتك ثاني غيكون معاك ايمن غيكون باي فور. انا باي فور انا باي فيبل. برافو عليك مره اخرى. سبقوا لنا نبيل ايوش. ما تنساوش لو فيلم غادي يخرج نهار الاربعاء في قاعه السينما المغربيه لو 3 نوفمبر. علي صوتك او فور سيروا شوفوا الفيلم وعيطوا لنا اتصلوا بنا قلنا كي جاكم الفيلم اكسيتيرا. انا سي سور كو ما غتندموش وسيروا pour la visite visuelle des centres culturels سيروا هاد الفونداسيون شوفوا شنو واقع شوفوا هاد الوليدات اللي كاينين تما. فوالا دونك هادشي نقول لان ملي غتدخل بيتيتر لهاد لو سونتر غتحس بالاسبوار. سي سور هادشي اللي كاين. ان ديرني مو بيتيتر نبدا معاك عبدو هاد المره. Merci beaucoup. C'est mon premier passage à la radio. C'était une émission magnifique et il faudra le signer dans le label. Lui, hein. Ah oui. Ah bah شنو؟ لحقاش مع انس ديالنا واحد اللابيل اللي هو سميتو نيو ديستريكت اي اون سين دي جون تالون. عبدو عنده الحق غادي يدخل معنا. Vous allez signer un vieux talent. Voilà, tout simplement. Merci beaucoup. Merci Abdou. سؤال عبدو. زينب. Merci. انا صراحه اول مره غادي ندير avec une radio. Donc merci pour l'accueil. Voilà, alors هاد لا فراز ما غنسمعهاش مع نبيل. غيقول واقف سي لا 100e fois ولا 200e fois. نبيل moi c'est toujours un plaisir باش نتلاقى معاك. dernièrement درنا ليميسيون تيلي دايوغ هضر لينا على الفيلم. كان ديك الساعه تيقول لنا يلاه غادي ندير واحد الفيلم على الهيب هوب وسميتو ايتترا. فوالا un petit dernier mot les jeunes كاملين اللي كيسمعوا لك اليوم. Non, ben tu vois, Galoulek, c'est une première fois pour Zineb, c'est une première fois pour Abdou. C'est ça que j'avais envie de montrer dans ce film, c'est que si on donne la chance à des jeunes, Shabab Dielna, à Oulmara, ben, on peut être vraiment surpris parce qu'il y a un talent extraordinaire. Fait le bled, il faut juste l'accompagner, lui donner les moyens. Après, il faut laisser faire, il faut lui donner la liberté pour s'exprimer. Voilà, merci beaucoup. شكرا بزاف على نبيل أيوش زينب وعبدو اللي كانوا معنا اليوم على شادي FM. كتسمع لشادي FM. ميرسي بوكو اللي كنتو معنا على شادي FM.